دابا غادي نديرو ليكزومبل نيميرو 3. كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي هنا واحد ليكواسيون ان ا بلس اش 2 او كتعطينا ان ا او اش بلس اش 2. كيف العاده غادي ندير لي كوفيسيون ديالي غادي نسميهم يعني ا ان ا بلس بي اش 2 او. بيان سور هنا غادي يكونوا عندي 4 ديال لي كوفيسيون حيت عندي 4 ديال لي موليكول سي ان ا او اش بلس دي اش اش 2. هاد ليكواسيون غادي نرجع ليها في الاخر. هنا عندي ا بي سي دي سو سون دي نومبر ستريغوميتريك. مزيان اشنو غادي ندير دابا؟ شحال من ايكواسيون غادي تكون عندي؟ اشنو غادي ندير باش نعرف؟ غادي نشوف شحال من اتوم عندي اصلا في هاد ليكواسيون هادي. عندي ان ا عندي اش وعندي او، يعني غتكون عندي 3 ديال لي زيكواسيون 1 2 3. وبيان سور هادشي راه كيقول لي ماشي هو لوبجيكتيف عندنا في التمرين، يعني نقدر تمشي ديروها في الوسخ ديالك وتعطيني في الاخر ليكيليبر فينال. مزيان ولا ليكواسيون فينال. اشنو غادي ندير هنا؟ ان ا الاولى نخرجها من ان ا، الثانيه من اش، الثانيه من او. مزيان دابا ركزوا معايا مزيان. ان ا في لي رياكتيف اشنو عندنا؟ ا فوا 1 يعني عطينا ا هي تيغال. غادي نمشي لي برودوي. شنو عندي هنا؟ ان ا غتلقى فيها سي يعني سي فوا 1 يعني سي. نفس الخدمه كتعاود. غندوز اش في لي رياكتيف فين كاينه؟ ها هي اش عندي في اش 2 او، ما كايناش هنا. مزيان كاين عندي في بلاصه وحده. غادي ندير بي فوا 2 يعني 2 بي اي تيغال. غادي نمشي لي برودوي. اش اللي لاحظتوا معايا كاين عندي في جوج ديال البلايص، عندي في ان ا او اش وعندي في اش 2. بمعنى غادي نجبدها نجبد النومبر ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين في الاتوم في الموليكول الاولى وفي الموليكول الثانيه. يعني شنو غيخرج ليا؟ سي فوا 1 يعني اش كاين هنا كاين 1 يعني سي. غادي ندير بلس حيت هاد اش الهيدروجين كاينه في دو موليكول. هنا شنو غادي ندير؟ دي فوا 2 يعني 2 دي. مزيان غادي ندوز الاو. او في لي رياكتيف فين كاين في اش 2 او يعني بي فوا 1 يعني عطينا بي ايتيغال. مزيان غندوز لي برودوي. اش 2 ما كاينش فيها او، ان او اش كاينه فيها او. غادي نضرب الكويفيسيون سي فوا 1 يعني داك النومبر ديال لي زاتوم ديال الاكسجين يعني ايتيغال سي. الا لاحظتوا معايا عندي هنا 3 ديال لي زيكواسيون. كل ايكواسيون مثلا ليكواسيون الاولى فيها دو فاريابل، ليكواسيون الثالثه فيها دو فاريابل، وليكواسيون الثانيه فيها 3 فاريابل، فيها بي وفيها سي وفيها دي. يعني ان هذه كون اكيد ان هذه اخر ايكواسيون غادي تخدم بها. يعني غنبداو ب 1 وغادي نتبعوها ب 3 وغادي نرجع ل 2. ديما كيف العاده اون بوز، حيت بارفوا هاد ليكيليبر كاين اللي كيوحل معاه. كاين اللي مثلا بارفوا كتكون دي زيكواسيون كيكونوا شويه صعاب. متفقين؟ هنا دابا اون بوز ا ايتيغال ا يعني هذا هو الكوفيسيون الاول. مزيان اشنو غادي ندير دابا؟ غادي نخدم بليكواسيون ا. غادي ندير ايكواسيون ا بارتير ا ايكواسيون ليكواسيون ا. شنو عطينا؟ شنو فيها بلي ا ايتيغال سي، وقلنا ان ا شحال هي 1 يعني دونك سي ايتيغال حتى هي غتساوي ليا 1. ها هو الكوفيسيون الثاني لقيتو يعني ليكواسيون نيميرو 1 ها هي مشات. غادي ندوز دابا ليكواسيون 3. معليش ندير 2 علاش؟ حيت فيها 3 فاريابل. غندوزو ل 3. شنو غادي ندير؟ ليكواسيون 3. ليكواسيون 3 شنو فيها بي ايتيغال سي. ها هي بي ايتيغال سي. شنو كتلاحظ؟ ديما كنرجع لي فاريابل اللي لقيت. الا لاحظتي معايا بلي بي ما عندناش اون كوني و سي كاينه. شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 1. دونك سي عفوا بي ايتيغال 1. ها هو الكوفيسيون الاخر. اش بقى لي دابا؟ غندوز ليكواسيون 2. يعني اش غادي ندير؟ ايكواسيون
2. وهادشي ملي كتدرب عليه وكتولي متمكن منه راه كتولي كدير دغيا. ليكواسيون ديال شنو فيها 2b est égal c plus 2d. لاحظتي معايا بي عندي سي عندي بقى لي دي هو الفاريابل كنعوض. شحال هي بي؟ قلنا هي 1 يعني تيغال 2 فوا 1 اي تيغال سي شحال هي 1 بلس 2 دي. متفقين؟ اشنو كندير؟ كنحسب يعني 2 هاد واحد نجيبو لهاد الجي يعني موان 1 اي تيغال 2 دي. دونك عطينا هنا 1 اي تيغال 2 d. Donc d, donc غادي نكتبوها باش سميتو يعني ان d est égal à combien 1 demi. ملي كنلقى لي كويفيسيون ب4 يعني شحال من كويفيسيون عندي؟ قلنا عندي 4 ياك يعني ان a est égal à 1 c est égal à 1 b est égal à 1 et d est égal à 1 demi. اشنو غادي ندير؟ غنرجع لهاد ليكواسيون هادي غادي نعوض كل نومبر بلا فالور ديالو. عندي a شحال هي 1 يعني غادي ان a بلس عندي بي شحال هي بي هي 1 يعني بلس اش دو زو. شنو غنعطينا؟ غنعطينا سي شحال هي حتى هي 1 يعني عطينا ان ا و اش بلس عندي دي شحال هي 1 دومي يعني 1 دومي اش 2. قلنا دائما الا عندي شي كسر غادي نحيدو باش نحيدو 1 دومي باش تحيد غنضربها غنملتيبلي فوا 2 غنضرب كلشي في 2 يعني غادي تولي عندنا دونك هنا عطينا 2 ان ا بلس 2 اش 2 زو اش عطينا 2 ان ا او اش بلس اش 2 وغتكون هذه هي ليكواسيون فينال. كنتمنى ان هادشي يكون واضح. بيان سور غادي نحاول اننا نحط بعض التمارين انكم خصكم تخدموهم حيت هادشي خصو انك تدرب عليه اكثر وكل ما كتدرب عليه وكل ما كتخدم بالتمارين كيولي كيجيك ساهل. والله يوفقك وكنتمنى ان هادشي يكون مفهوم.